سلام البنات، كي راكم؟ هايا لاباس؟ الحمد لله. اليوم الجمعة، نترحموا على الموتى ربي يرحمهم ونستغفروا بالله، استغفر الله، ونصلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. اليوم غادي نديروا ميني مسكوتشو. انا غادي اليوم الجمعة غادي نخرجهم صدقة على جميع الموتى وجميع الحيين. انا هنا نبداو في الوصفة على بسم الله، على بركة الله، عفوا، بسم الله. عندي هنا 4 حبات بيض. شو انا البيض تاعي شوفوا كي صغير، جاي صغير، على بها غادي ندير 5، ما نديرش 4. اللي بيضها كبير دير 4، أما اللي بيضها صغير كيما تاعي أنايا دير 5. شتوني بغيت نفقيها direct ومن بعد فكرت تولي تكون دايرة ولا، على بها نديروها بجيح. ايوا درت 5 حبات تاع بيض ولكن صغار. نزيد معاهم كاس، ها هو كاس ونص تاع السكر، ونضربهم، عفوا نزيد معاهم رشه تاع الملح، يعني غير رشه، ونضربهم مليح حتى يذوب معايا شوية داك السكر. هنايا لي بعد ما دربته قد قسم يذوب معايا شوية السكر، نجيبو كيس تاع زيت نديروه غير بالتدريج وندربو. ها هي ندير غير بشوية وندرب، ندير غير بشوية وندرب مليح. نزيد هنا ندير مغرف صغيرة تاع la vanille، انا درتها بالمغرف كبيرة، ها هي نصف ملعقة. هيا وندرب مليح، نضربها غاية غاية. نزيدو هاوالا كاس تاع حليب هنا حامي، ماشي حامي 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 حتى يبغي يتغرى، لا حامي اللي تقدري ديري صباعك هكا تسيبيه فوق الدافي. كاس ونص. كاس ونص. هادو الكيسان كيبان لكم كيما هكا parce que من رقيق ايا ومنا عريض، صافي لازم تطلعي شوية، تعيني عينك ميزانك هي نص، طلعي هنا شوية. كاس ونص. هنا ما عندكش ال batteur عادي تنجمي تضربيه بال fouet وتبداي تخلطي مليح. هنا البنات شا جبت صاي، هنا كي تضربي مليح وتحسي بلي داك السكر ديال، جيبي الفرينة تاعك، جيبي الفرينة تاعك كيما قلت لك. ها voilà انا جبت الكاس الاول غادي نغربله ونزيد الكاس الزاوج نغربله. ندير معاهم 2 تاع خمارة تاع كاطو، ها مالا 2 تاع خمارة تاع كاطو. خمارة حقرتني، شوفوا باش تود. 2 خمارة تاع كاطو، نغربل الفرينة تاعي، شوفوا شي يقعد فيها، ونخلط غير بشوية. خلطت غير بشوية، خلط بال fouet هنايا. وتقعدي تخلطي فيها. نزيدو معانا، نزيد نعمر 2 كيسان واحد اخرين، ولكن ما نديرهمش كاع، ندير غير بشوية ونشوف. عماله عمرت معايا الكيسان تاع الفرينة، نحط الكاس الثالث ونغربل ونخلط ونشوف. ماشي نروح انا قلت لك 4 كيسان تروحي تحطي 4 direct، لا، ومن بعد تتقلق تقعدي تخمي كي ديري لها. هي ساهله، زيدي لها غير فتاة حليب وانت كملتي معاه، ولا شوية عصير تاع jus، تاع jus ولا تاع تشينا ولا تاع ليم اللي عندك هكا، وتخلطي غير بشويه. خلط غير بشويه. نزيدو نص كاس. هنا نبدا في الرابع، نبدا نخلط غير بشوية. اللي عائلة تاعها قليله دير تقسم هاد الكمية ودير غير زوج حبات، وتبدا دير الزيت، دير نص كاس، السكر دير كاس قل صبع، والحليب دير كاس ماشي معمر كيف كيف. نبدا نخلط كيما هكا حتى نتحصل على داك الخليط شوية ثقيل. ها راني نخلط انا معاكم، ها هو بدا يتقل. هنا راه خاصة غير واحد المغرف ولا زوج، نزيد له غير شوية. شوفوا الكاس الرابع مازال ما لحقتش النص. ها عادة هنا راني لاحقة النص. هنا الفرينة تلعب دور، هنا قادر الفرينة تاعك ما تديلكش، تديلك غير 3. كاين اللي تشرب الفرينة تاعهم، كاين اللي لا. هنا ها انا هنا ما نزيدهاش. وهنا روحي شعلي الفور تاعك ولا تكوني شعلتيه من قبل باه يحمى. شنو نزيدو في هذه المرحلة؟ غادي نزيد نرابي لها انايا تشينا. عندك الليم ديري ليم، عندك تشينا ديري تشينا. انا ما عنديش الليم، عندي تشينا. هاي اللي حبه تشينا غادي نرابيها. نقلعو غير داك ال zeste تاعها، ما نديروش هذيك القشرة التحتانيه، لا تطلق لنا المرورية، غير ديك حموره حموريه. هكا نخلطها مليح، نديرها نرابيها عفوا مليح. بعد الحبة كي تبقى دوري عليها كوليها، قبل ما تاكليها عصري منها شوية، ديريها هنايا. عندك ليم ديري شوية ليم، ما عندكش هادو ديري واحد المغرف هكا ولا زوج تاع خل، خل ماشي خل تاع توم، جيبي خل تاع ليم ولا ماشي هذاك الخل تاع التتبيله، لا. هيا نديرها، نزيد معاها هنايا، نقسمها ونعصر منها شوية. تعطيكم goût شباب. ها هي التشينه تاعي ما فيها لا علفه لا والو، نعصرها هكا. ها شوف عصري غير شوية، راه فيها الماء بزاف التشينه تاعي، ونخلط غير بشوية، ندخل هادوك. نزيد لها هي شوية صعيبة، نصف حبه ما درتهاش كاع. انا عندي الحبة تاع تشينا كبيرة، شفتوها الله يبارك. تبغي هنا في هذه المرحلة تزيدي لها نص كاس تاع كاوكاو تاع مكسرات اللي عندك، ما عندكش ديري لها زوج مغارف تاع noix de coco. noix de coco تجي شابه تاني مع الليم وتشينا. انا ما عنديش، غادي نديرها غير هاك حرفي، ما نكذبش عليكم والله لا عندي كاوكاو، عجزت باه نديره يتحمر، باه نحمصه في ال four ونعاود نديره، عجزت ما نكذبش عليكم. ما عنديش بزاف، عندي غير شوية. نديرو نخلطوها ونعم. donc كوني موجده les moules تاوعك. انا غادي نديرها في هادو بصح شوفوا راني دهنتهم غير بالدهن، غير بالزبده. شوفوا كاين فيهم انواع، كاين هادو moule صغير حبه صغيرة، وكاين شوف كاين هذا ال moule كبير، شوف حبه. الحبة تاعها هذه غادي تجي الله يبارك كبيرة، وهذه غادي تجي صغيرة شوية، زعما تجي moyenne، تجي مليحة. donc ندير لكم من لهنا في هذه شحال تجي وفي هذه شحال تجي. انا راني موجده. شوفوا البنات، والله لا شوفوا، رحت هذا الكيس راك عبرت لكم به الفارينه، ها voilà راني لقيت الكاوكاو، شوف لقيته يعني نص كاس فايت غير شوية. تفكرت باللي غادي نخرجها صدقه، قلت لا ندير ونخرجها صدقه كاملة مكموله مادام نويتها. نخلطها هنا في هذا، حكرتها هنا، قلت غادي نلقى غير شوية حتى ساعة، لا راني لقيت. هايو نديرها خلطها هكا، غادي نقول شباب، surtout الا كانت noix de coco، noix de coco تعطيك goût. ايا هنا شنو ندير؟ انا اللي موجدتهم هما هاد les moules، غادي نعمرهم كاع فيهم، ما نعمرش يعني نعمر تولوتي، يعني نعمرها حتى لهنا، نروح نفوت غير شوية parce que غادي تزيد تنتفخ معانا، تجي هذيك هي. انا نعمرهم ونرجع معكم. ها هي بعد ما عمرتهم، bien sûr ماشي هذه هي كاملة، دوك انا نعمرهم كاملين، ندخلهم لل four اللي يكون مسخن على 180 درجه. ديريهم يطيبوا من تحت شوية، يطيبوا قد ما يشدوا رواحهم، عاودي شعليهم من فوق ومن تحت، ولا عندك ventilo شعليهم من تحت وديري ال ventilateur وخليها المروحة كما نقولوا حنا، وخليها تدور طيبهم لك. دوك تشوفهم معنا جاهزين. ها هي معايا حنا واجدة هنا، مايش كامل الكمية bien sûr، راني دايرة ال plat تاعي يطيب. هنا غادي انا عندي شوكولا هذه tartiner بيضة وكحله، وعندي pistachio، غادي نزوقها معاكم كيما هكا. انا غادي نديرلها خطوط هاك، ها نزيد نديرلها بالشوكولا البيضاء، هكا، ونزيد ندير الشوكولا خضراء pistachio، هذه ماشي شوكولا خضراء عفوا. وندلها في الوسط شوكولا سوداء. نجيب الكيسات تاعي نقلشهم انا اليوم، غادي نحط لهم كل الكيسات OK ونحطها. دوك تشوفوها معايا كامل واجدة. شوفي هادو هنا البنات، ال moule اللي وريته لكم تاع الحبة الكبيرة، شوفوا كي يجي تاع الكيكات، تجيني حبه كبيرة بزاف. ايا وهذه جاتني حبه présentable، جاتني حبه شابه ووافيه، زعما اوريان يقدر يكملها. ها مش كيف هنا تكاكيت بلي حطيتهم ماي فوق بلونت خافي وحدهم، ما درتهمش هكا فوق طبسي ولا، وهي normal. انا plat تاعي راه نقي، يعني كنت نخدم فوقه، تروني فوقه، نعجن فوقه، نقية باه هذاك نخدم فوقه. دوك تشوفوهم معايا كاملين واجدين وقولوا لي رايكم. وها هي واجدة معانا. شوفوا انا على جلت درت في هذا ال plat، انا ولدي غادي نعطيها، هي نعطيه كيما هكا ونقول له دي مشي للدراري كاع عطيهم، كي تكمل نعاود نزيد له نعمر له فيهم. ها هي تجي كفاية 20 حبه. شوفي اللهم بارك، والله العظيم مشروع تبغي تخدمي به ولا ديريه لوليداتك ما شاء الله. شوفوا معايا اللهم بارك. شنقول لكم جربوها البنات، اللهم صدقه كما قالها مقبولة. انا مع الاذان نقبل الحق. الله يجعلها صدقه مقبولة. شنقولوا على جال الموتى الله يرحمهم، جميع الميت ولا جميع واحد راه مريض ربي يشافيه، والميت ربي يرحمه، واللي صحيح شنقولوا الله يقويه ولا يقدره. شنقول لكم جربوها البنات ورجعوا لي في التعليقات، وباي.